ملي كيماركي المنتخب كلشي كيخرج يغوت فيه فرح، ولكن واش عارف بصح شكون اللي كيخرج يغوت نيت بالفرحه كينقز من الفوق؟ هما الشركات الكبار، المستثمرين وصحاب الشكارة اللي صوبوا الملاعب والمرافق. وانت نار ما طال تغوت وتنبح تخرج في اعصابك، هما كيعمروا في الصرف. واش في نظركم كرة لعبة الفقراء بصح كما كيقولوا، ولا ولات مجرد أداة باش يتغناو الأغنياء على ظهر الشباب ديالنا؟ جاوبوني، واش نتوما مستعدين تمرضوا على قبل ماتش ديال الكرة؟ الرابح الأكبر كيتفرج فيكم برودة الدم. هي تتكون حققتي داكشي كامل الأساسي اللي خصك من أمان، مأكل ومشرب ومسكن، ديك الساعة فكر تمشي لل terrain ولا تمشي تفرج في القهوة. السلام عليكم، والفاهم يفهم كيف ما العادة.